السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله جينا نحسبوا البريميتيف ديال هاد لا فونكسيون واحد على سينوس أس 2 ديال اكس. دونك بسم الله على بركة الله. حنا تنعرفوا بان كوسينوس أس 2 ديال اكس زائد سينوس أس 2 ديال اكس يساوي واحد. اذا اجي نعوضو هاد واحد بهاد التعبير هذا. دونك كوسينوس أس 2 ديال اكس زائد سينوس أس 2 ديال إكس على سينوس أس 2 ديال إكس. إذن غادي نفرقو البسط على المقام. سينوس أس 2 على ديال إكس على سينوس أس 2 على ديال إكس هي واحد على كوسينوس أس 2 ديال إكس على سينوس أس 2 ديال إكس. إذن غادي نوحدو الأس 2 هنايا، يعني كوس إكس على سينوس إكس الكل أس 2. إذن هي واحد زائد، حنا تنعرفو بأن طونجونت إكس يساوي سينوس إكس على كوسينوس إكس. دونك هنايا هي حنا عندنا كوسينوس إكس على سينوس إكس اللي هي واحد على طونجونت ديال إكس. هاد الأس 2 هنايا أو كاري. إذن غادي نوحدو المقام طونجونت أس 2 ديال إكس زائد واحد على طونجونت أس 2 ديال إكس. إذن غادي حنا تنعرفو بأنه طونجونت إكس بريم يساوي واحد زائد طونجونت أس 2 ديال إكس. إذا غادي نعوضو واحد زائد طونجونت أس 2 ديال إكس بهاد طونجونت إكس بريم. دونك طونجونت إكس بريم على طونجونت أو كاري ديال إكس. إذا هي طونجونت إكس بريم، غادي نطلعو طونجونت إكس، غادي نطلعو طونجونت أس 2 ديال إكس غتولي هي طونجونت أس ناقص 2 ديال إكس. وحنا تنعرفو بأن أو بريم فوا أو أس إن يساوي أو أس إن بلس 1 سور 1 بلس 1. نفس الشيء هنايا. أو هي طونجونت ديال إكس. إذن هي طونجونت إكس إن هي موان 2. إذا موان 2 زائد واحد هي ناقص واحد على ناقص واحد زائد كونستانت. دونك هي ناقص واحد على طونجونت إكس زائد كونستانت. بهذا تنكونو سالينا هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.